subject verb agreement special cases. هو ده موضوع اليونت بتاعنا، وبالتحديد موضوع الجرامر، اللي هو معناه الحالات الخاصة بتوافق الفاعل مع الفعل. countable usage of nouns. هنتكلم دلوقتي على الاستخدام الأسماء القابلة للعد اللي هي countable nouns. Nouns in countable uses can be singular or plural. بمعنى ان الاسماء لما تكون في حالة هي قابلة للعد ممكن تيجي في الجملة ك singular مفرد او plural جمع. Example: He went to a school in Cairo. There are hundreds of schools in Cairo. في المثال دوت كلمة school في الجملة الأولانية جاية طبعا في صيغة السنجلر، وفي المثال الثاني schools جاية في صيغة الجمع البلورال. إذا معنى كده المثال ده بيوضح لي إن أي كلمة تكون قابلة للعد زي كلمة school ممكن تكون singular ممكن تكون plural. Another example: The Prisoner of Zenda is a novel. I read 3 novels last week. The same thing. نفس الشيء برضو. كلمة novel في المثال الأول جاي singular a novel يعني قصة واحدة، وفي المثال الثاني 3 novels جاية طبعا في صيغة البلورال. Okay. In countable uses في حالات استخدام الأسماء القابلة للعد singular nouns can be used with these words. الكلمات ديت بتيجي دايما مع الأسماء القابلة للعد، زي مثلا a و an اللي أنا بسميها ال indefinite article. Example: I've just seen a train or an accident. كلمة a train and accident طبعا كلمات بتمثل الأسماء القابلة للعد، وجاي قبل train a indefinite article وجاي قبل accident an عشان طبعا بادئة بحرف متحرك vowel اللي هو حرف ال A. Another example: Where is the book I lent you? Okay. برضو كلمة book countable noun جاي قبلها definite article the. 1. There are 60 seconds in 1 minute. اوكي. عندي برضو كلمة minute تعتبر example للcountable nouns جاي قبلها كلمة 1 عشان تعني دقيقة واحدة فقط. In countable uses في حالات استخدام الأسماء القابلة للعد plural nouns can be used with these words and phrases. الأسماء الجمع بتستخدم مع الكلمات والعبارات الآتية. For example: Annie, were there any mistakes in your homework? ألاحظ إن كلمة mistakes اللي هي طبعا هنا بتمثل plural nouns ككلمة جمع جاي قبلها كلمة any. Some children are having a picnic in the park. يعني طبعا معنى المثال إن بعض الأطفال حاليا بيقضوا رحلة خلوية في الحديقة. أوكي. برضو كلمة children تعتبر example للplural nouns كلمة جمع وجاي قبلها كلمة some. Many: There aren't many cars on the road this morning. The same thing here. نفس الشيء برضو هنا. Cars is an example for plural nouns وجاي قبلها كلمة many. اوكي. How many طبعا دي بنسميها phrase لأنها تعتبر عبارة لأنها مكونة من أكتر من كلمة. Example: How many students are there in your class? طبعا كلمة students هنا في الإكزامبل بتمثل البلورال nouns الأسماء الجمع وجاي قبلها برضو الكلمة أو الفريز كلها how many. The definite article. Example: The apples were in my shopping bag. Apples برضو example for plural nouns وجاي قبلها definite article the. Okay. One more example: 2, 3, etc. اللي هي طبعا الأعداد أو الكميات. There are 6 CDs and 4 DVDs on the table. يبقى طبعا أي كلمة تدل على عدد زي 2, 3, 4, etc. اوكي. لازم الاسم بعديها يكون plural زي CDs و DVDs. Uncountable uses of nouns. هنتكلم دلوقتي بقى على استخدام الأسماء لما تكون جاية في صورة uncountable أو الأسماء الغير قابلة للعد. Nouns in uncountable uses الأسماء الغير قابلة للعد في استخدامها cannot be made plural. ما ينفعش إن أنا أخليها جمع
used with a an او ان انا استخدم معها الا والان، لان طبعا احنا خدنا قبل كده ان الا والان دايما بتيجي قبل الاسم الكاونتابل لما يكون singular. اوكي. or with a number او ان انا استخدم قبليها ارقام. يبقى تاني الاسماء لما تكون غير قابله للعد ما ينفعش ان انا احطها في صيغه جمع، ولا ان انا استخدم قبليها a او an، او ان انا احط قبليها ارقام. example: could I have a glass of water please؟ الاحظ ان هنا كلمه water طبعا بتمثل ال uncountable nouns، الاسماء اللي لا تعد. حبيت اقول كوبايه واحده ما ينفعش ان انا اقول a water. اوكي، لا اقول a glass of، يعني كوب واحد من الماء، لان طبعا. another example: it isn't a good idea to borrow money. برضو نفس الشيء كلمة money هنا example for uncountable nouns، ما ينفعش ان انا احط قبليها one money, two money, a money, etc. in uncountable uses، في استخدام الاسماء الغير قابلة للعد، nouns can be used with the following words and phrases. يعني في بعض برضو الكلمات والعبارات اللي انا بستخدمها مع الاسماء الغير قابلة للعد. like the definite article. The water in the river is very clean. اوكي، water هنا طبعا example for uncountable nouns وجاء قبليها definite article the. any. have we got any bread؟ the same thing. any برضو جاءت قبل كلمة bread اللي هي uncountable noun. some. we have some bread but we don't have any butter. برضو bread و butter يعتبروا examples for uncountable nouns، الأسماء اللي ما بتتعدش، وجاي قبل bread some وجاي قبل butter any. much. we don't have much time left. the same thing here. برضو time يعتبر uncountable noun وجاي قبليه كلمة much. how much. how much food do we need for 10 people؟ اوكي، برضو food uncountable noun جاي قبليها الفريز how much. nouns and noun phrases which refer to groups. هنتكلم دلوقتي على موضوع بعنوان الأسماء والعبارات الاسمية اللي بتشير إلى مجموعات من الأفراد. Most nouns refer to groups can be used with singular or plural verbs. بمعنى إن معظم الأسماء اللي هي بتشير للمجموعات من الأفراد ممكن إن أنا أستخدم معاها فعل مفرد أو فعل جمع، وطبعا ده يتوقف على المعنى العام بتاع الجملة. When we think of the group as a whole، لما ان احنا تكون نظرتنا للجروب نفسه او المجموعة نفسها كحاجة واحدة او كحاجة ككل، we use a singular verb بستخدم معها فعل مفرد. For example: the Egyptian team is going to play in the finals. طبعا معنى المثال واضح وسهل، ان الفريق المصري سوف يلعب في النهائيات. اوكي، هنا حطيت verb singular اللي هو is، ما قلتش the Egyptian team are، لكن قلت is. ليه؟ لأن أنا نظرتي للإيجيبشن تيم as a whole، إن التيم كله كوحدة واحدة هيشترك أو هيلعب في النهائيات، لكن مش كل لاعب هيلعب لوحده. أوكي؟ another. When we think of the members of the group we use a plural verb. لما نحن يكون نظرتنا للجروب كمجموعة من الأعضاء أو الأفراد بنستخدم فعل جمع. example: the Egyptian team were not cooperative during the final match. إن الفريق المصري ما كانش متعاون مع بعضه أثناء المباراة النهائية. طبعا هنا نظرتي للتيم مش كحاجة واحدة ولكن كمجموعة من الأفراد، إن اللاعب ده مش متعاون مع اللاعب ده واللاعب ده مش متعاون مع اللاعبين دول وهكذا. عشان كده حطيت were ما حطيتش was. okay. nouns which look plural. بعض الأسماء بتبدو كما لو كانت إن هي جمع، زي مثلا quantities الكميات and amounts اوكي المقادير. look plural يبدو كجمع but they are used with singular verbs ولكن بيجي معاهم برضو أفعال مفردة. example: 10 million pounds is a lot of money. عندي كلمة أو الفريز العبارة 10 million pounds كلها على بعض بتوحي إن هي حاجة جمع، ولكن طبعا هي كلها تعتبر في النهاية شيء حاجة واحدة، عشان كده بيجي معاها is ما بقولش are. اوكي.
Another example 50 liters of petrol fills my car. برضو نفس الشيء 50 liters of petrol يعني 50 لتر من البترول يملأوا التانك بتاع السيارة بتاعتي. تمام. برضو 50 liters of petrol ممكن ان انا افتكر ان هي جمع لان هي فعلا عبارة عن كم كبير، ولكن برضو اخدت fills ما قلناش fill لان هي برضو بتعامل كشيء او جزء واحد. Another example 5 kilometers is a long way to walk if you are carrying a heavy bag. طبعا معنى المثال واضح ان يعني 5 كيلو متر تعتبر مسافة طويلة انك تمشيها لو انت بتحمل شنطة تقيلة. اوكي. برضه 5 كيلومترز هي مجموعة من الكيلومترات ولكن اخرت از لان انا ببص لل5 كيلو متر ان هي برضه بتكلم على شيء واحد وليس اشياء متفرقة. Some nouns ending in s are always used with singular verbs. بعض الاسماء اللي بتنتهي باس تمام دايما بتستخدم معاها افعال مفردة singular verbs. Like what? Like sports and school subjects. يعني الرياضات بصفة عامة، الرياضات والمواد الدراسية. زي مثلا في المثال دوت athletics is my favorite sport. Okay. Athletics is one of the sports is a kind of sport. تعتبر يعني رياضة من الرياضات لكن هي is ما قلناش are. Another example Politics was my best subject at university. Politics برضو هنا تعتبر مادة دراسية بتنتهي اس ولكن بالرغم من كده قلنا was ما قلناش where. Okay. Other nouns like these include بعض الأسماء اللي هي ينطبق عليها نفس الحالة تشمل gymnastics اللي هي طبعا ألعاب اللي هي gymnasium، mathematics رياضيات، maths اللي هي اختصار mathematics، news. Okay. كل دي طبعا برضو لو جت في اي جمله بيجي بعديها singular verb ما يجيش بعديها plural. يعني تاخد is ما تاخدش are، تاخد was ما تاخدش were وهكذا. نوت نلاحظ بعض الاشياء. police and people كلمه police and people اللي هي طبعا الشرطه والناس plural of persons. اوكي. اللي تعتبر صيغة طبعا بتكلم عن كلمة people تحديدا اللي هي صيغة الجمع من كلمة person. always take plural verbs يعني ديت دايما بيجي بعديها فعل جمع. اوكي. ما ينفعش ابدا يجي بعديها اي verb مفرد. اوكي. other group nouns that can take singular or plural verbs include بعض الافعال بقى اللي احنا قلنا عليها الاسماء اللي هي الجماعات اللي هي ممكن تاخد فعل مفرد او تاخد فعل جمع بتشمل army جيش company شركة couple زوج crew طاقم crowd حشد gang عصابة group مجموعة navy البحرية population التعداد السكاني staff طاقم university الجامعة. كل دي الكلمات اللي انا قبل كده ذكرتها وكلمت عليها اللي ممكن تاخد فعل مفرد singular او تاخد فعل plural جمع على حسب المعنى بتاع الجملة او نظرتنا نفسها للتيم نفسه او الجروب نفسه اذا كان انا ببص له كوحدة واحدة as a whole ولا ببص له كمجموعة من الافراد as a members. اوكي. common errors بعض الاخطاء الشائعة. These informations come from an internet website. طبعا في حاجة غلط هنا في الجملة دي بالظبط كده. المفروض تبقى this information comes لأن information طبعا بتعتبر uncountable noun and has no plural form. ما ينفعش ان انا احطها في صيغة الجمع وان انا اضيف لها اس. Okay. The main evening news are on channel 1 at 9 o'clock. برضه نفس الشيء في عندي هنا غلطة ان كلمة news ما ينفعش نحط بعديها are لكن المفروض الجملة تكون the main evening news is on channel 1 at 9 o'clock لان طبعا news mathematics اوكي gymnastics اللي هي الكلمات اللي بتنتهي باس ولكن ما ينفعش ان انا احط معاها فعل جمع بتاخد دايما singular verb. زي ما احنا شايفين news looks like a plural noun but is always used with a singular verb.
40 minutes were a long time to wait for the bus. يعني 40 دقيقة كانت وقت طويل عشان ننتظر في الأتوبيس. برضو هنا في عندي حاجة غلط اللي هي طبعا 40 minutes وجاب عليها were. المفروض تكون الجملة 40 minutes was a long time to wait for a bus. To wait for the bus. طب ليه السبب؟ Phrases like 40 minutes عبارات زي 40 minutes are treated as singular noun phrases بتعامل كما لو كانت أنها عبارات اسمية مفردة. Learn English with me.